الحاجه دي انا هعملها لك في البيت دلوقتي. هتجيبي اي ازازه يكون ليها بوز بالشكل ده، وطبعا احنا في المقاطعه دي ازازه سبيروس باتس انا جبتها وجبت البق بتاعها دي، وابتديت ان انا اقطعه كده بالمقص. هي كانت جامده شويه بس انا عملتها بالمقص كده لان ادخل الحرف لغايه ما خدت البوز بتاعها دي. ممكن لو عندك ازايز شويبس قديمه يكون ليها بوز كده، اعملي برده الفكره دي هتنفع معاها. اي ازازه يكون ليها بوز بالشكل ده علشان تمسك معاكي كويس في الفكره اللي احنا هنعملها دلوقتي. دخلت فيها المقص كده وقطعت البوز بالشكل ده كده اهو، ده شكلها. انا مش عايزه الجزء اللي تحت، انا هستعمل الجزء اللي فوق بس. هجيب بقى العصايه بتاعه المقشه وهبتدي ان انا اجيب اي قماشه قديمه عندي، وهتشوفي هعمل ايه دلوقتي. قماشه بقى او فوطه قديمه عندك، المهم ان هي تكون قطن عشان تنشف لك الارض كويس جدا من اي ميه موجوده. انا هعمل لك دلوقتي الشرشوبه اللي احنا بنستعملها، اللي هي القماشه اللي بنشتريها لو هي مش عندك وعايزه تعمليها، او محتاجه اي حاجه تنشفي بيها الارض مش قادره توطي على الارض. فانت هتجيبي اي فوطه، المهم ان هي تسحب الميه، وتحطيها كده في المقشه زي ما انت شايفه من النص، وتبداي ان انت تدخلي البوز بتاع الازازه بالشكل ده كده وتقفلي على الازازه. المهم ان هي هتمسك كويس جدا، مش هتحتاجي لاي لزق ولا سمغ ولا الكلام ده كله ولا شمع. الازازه ليها بوز هتمسك معاكي كويس جدا. هنبدا ان احنا نحطها بالشكل ده، وان انت